متتبعي قناة المهاجر نيوز، مرحبا بكم أينما كنتم. اليوم الإخوان رجعنا لكم فيديو جديد، معلومة جديدة. دائما الإخوان كما تنقول لكم دائما تنتكلموا بالرسمي. الإخوان تنعتذر أنني ما تنديرش فيديوهات بعض المرات يوميا، لأنه الإخوان ما تتكونش شي حاجة اللي هي رسمية وخاصني ندير عليها فيديو. يعني ماشي تمشي نقلب على عنوان ونجي وسط الفيديو نبدا نقول لك ربما ايه ربما لا. دائما الاخوان تنجيب لكم الخبر خاصو يكون رسمي، وتنوريكم المصدر ديالو، وتنوريكم كذلك الطريقة ديال الاستفاده. اما نبقى ندير لكم الاخوان كما تيقولوا خوتنا المغاربة تعاود المعطي للمعطي، ونجي ندير فيديو نبقى نعاود لكم ونقول لكم ربما باش نجيب المشاهدات ونضيع لكم وقتكم، هذيك الخدمة الاخوان ما مزياناش. لذلك الاخوان اليوم جيت باش غادي نتكلموا رسميا البونص بيفانا او الكاش باك راه بالجريده الرسمية. غادي نوريكم الطريقة ديالو، يعني غنشرح لكم مزيان هذا الكاش باك. في الاول ما كنتش نقدر ندير عليه فيديو، واخا راه جميع القنوات وجميع الفيسبوك وكلشي تيتكلموا عليه، لانه ما كانش، كان الغموض شوية، ما باينش كيفاش. دابا راه بالجريده الرسمية، يعني غادي نعطيكم المعلومات الدقيقة اشنو كيفاش ويعني وامتى غادي تخلص، يعني جميع داكشي اللي تيتعلق بهاد البونص ديال بيفانا. راني كدرت عليه فيديو العام اللي فات الاخوان، لا كنتو تذكروا قلت لكم راه هذا راه قريب غادي يكون، يعني الناس كاملين قبل ما نبدا غادي نوصيكم الناس ديروا سبيد، صوبوا سبيد في البوسطه، لانه من القدام الاخوان حتى سبيد راه غادي يولي بالخلاص، وبدون سبيد الاخوان راه ما تقدر تستافد حتى من شي حاجة من القدام. وكذلك راه ما تقدش تجبد حتى شي ورقة حكومية، لانه جميع الادارات ما غيولوا يتعاملوا online، lockdown، يعني الحجر الصحي حنا فيه دابا الاخوان. اي ورقة احتاجيتيها خصك تولي دير عليها طلب وتجبدها بالسبيد، يعني الا ما كانش عندك سبيد راه ما عندك دير والو. كذلك راه وريتكم في واحد الفيديوهات قبل انه بالسبيد تتشوف البراتيكات الدوموندات اللي تدافع وكل شيء، يعني من الاحسن الاخوان ديروا سبيد. كما تشوفوا الاخوان مكتوب هنا بانه رسميا ال decreto راه في la Gazzetta Ufficiale، اي حاجة تنشر في الجريدة الرسمية نقدروا نقولوا بانها رسمية وغتكون الاخوان، ماشي ربما ايه ربما لا. هاد الكاش باك الاخوان هو انه انت خصك تشري على الاقل عشرات المرات، تشري بال carta di credito ديالك او ديال بوستا باي او بوستا باي ايفوليشن ولا فيزا ولا ماستر كارد، اي حاجة تشري بها على الاقل 10 المرات، وغادي ترجع لك الدولة 10% من داكشي اللي خلصتي. الدولة دارت هاد السياسة باش تحارب الفساد المالي الاخوان، لانه كاين اللي تيصور 50.000 اورو تيديكلاري غير 20. كذلك الدولة ما يمكنش عليها تفرض على المواطنين انهم يخلصوا بال schedo، ما يخلصوش بال contanti، تتبقى هذيك حرية شخصية. اول دولة الاخوان كما تشوفوا الاسم ديالها كاش باك راه باللغة الانجليزية دارتو هي السويد ونجح ليها مزيان. لذلك الدولة هنا تتحفز الناس انهم يستعملوا يعني الرقمية، المعاملات رقمية. هنا الاخوان غنبداو نتكلموا على يعني الفلوس ما بقاتش غادي يبقاو يخدموا بها الناس، غنوليو نتكلموا غير بالسكيدات، يعني داكشي رسمي. القانون الاخوان غادي يبدا بواحد نقولوا تجريبي نهار 8 ديال ديسمبري فينا ال 31 ديسمبري، يعني الاخر الشهر هذا من نهار 8 حتى نهار 31. خاصك على الاقل دير dieci pagamenti باش يردوا لك يعني ال massimo 150 اورو. نشرح لكم الاخوان كيفاش. يعني انت الا شريتي ب10 المرات، نقولوا شريتي شي حوايج غادي يردوا لك 10% ديالهم، وال massimo هو 150 اورو. علاش داروا هنا ال massimo 150 اورو؟ يعني ما تمشيش تشري تلفازه ب 700 اورو وتقول راه غيردوا لي 10% ديالها، لا، غادي يردوا لك ديما غير هذيك ديال 150 اورو، 10% ديال 150 اورو كما كاتبين هنايا 15 euro per singola operazione، يعني كل معاملة تيردوا لك غير 15 اورو. الا ضربناها في 10 تعطينا 150 اورو، يعني هذه ال massima. يعني الا شريتي حتى قهوة غادي تخلصها بال scheda، يعني راه عندك الحق وغردوك 10% ديالها. شريتي شي حاجة ساويه 30، يعني هو تيقول لك غادي ال massimo هو 150 اورو، وان راه في الاخر راه كاين اللي غادي ترجع ليه. 100، كاين غترجع ليه 150، كاين غترجع ليه 70 اورو، كاين غترجع ليه 30 اورو، على حساب هو اشرى في هذوك 10 المعاملات. يعني تيقول لك هنا ال minima هي 10 المعاملات، ما تيمنعش انه تقدر تدير حتى 30 معامله. يعني فين ما مشيتي تشري شي حاجة غادي تخلص بالسكيده وفي الاخر غادي يحسبوا لك. المهم ما غاديش تفوت ديك 150 اورو، يعني انت نقولوا حنا ال massimo غادي يردوا لك 150. كما تتشوف هنا الاخوان كاتبين لك entro febbraio راهم غادي يعطيو للناس ال rimborso، يعني غادي يردوا، غادي يخلصوا الناس، يعطيهم ال rimborso ال entro febbraio. يعني الناس اللي غادي تشري من نهار 8 حتى نهار 31، نتكلموا على من نهار 6 ولا 5 ديال gennaio الفوق. ولذلك الاخوان سميتو bonus Befana او bonus Natale، وكاين اللي قال لك راه ما كاينش حاجة سميتها bonus Natale. كاين الاخوان، هو هذا ال programme اللي سميتو bonus Natale او bonus Befana. دابا الاخوان نتكلموا من وراء 31 ديسمبر رسميا، يعني رسميا ال regime، يعني كما كاتبين هنايا رسميا راه غادي تبدا ال primo gennaio، غادي تبدا هاد ال cash back. حتى غتبدا من 1 gennaio حتى 30 giugno، يعني غادي يخلصوها على جوج مرات، المرة الاولى والمرة الثانيه. كيفاش غادي تخدم الاخوان؟ المهم هنا تيطلبوا لك 50، almeno 50 operazioni، ماشي واعره، يعني 50 مره. شربتي 10 القهاوي في 6 شهور، نديرو في المثال، الناس كل نهار تشرب قهوه، كاين يشرب ثلاث مرات في النهار. شريتي spesa من supermercato، شريتي سروال، شريتي صباط، شريتي جاكا، شريتي un computer، شريتي شي حاجه، المهم ال massimo غادي يردوا لك 150 اورو كذلك. المهم هنا تنتكلموا الاخوان على 300 اورو اللي كاينه في هذه العام، يعني واحد يعني فلوس، يعني غادي ترجع لك فلوسك، غادي ترجع لك. ودائما الاخوان تيقول لك بانه ال rimborso راه غادي يكون من وراء انه بحال دابا قلنا ال semestre الاولى سالات نهار 30 في شهر 6، يعني نتكلموا الاخوان اخر اجل باش يردوا لك فلوس هو 30 في شهر 8، غادي تكون déjà ردوا لك فلوسك. يعني تيبداو شوية بشوية تيردوا الناس، شهرين راه الله كيتقد واحد الشعب اللي فيه 100 مليون الاخوان. دابا الاخوان وصلنا كيفاش غادي نستافد من هاد ال cash back. سهله. المهم كاينه واحد l'app هي اللي كنا شدينا فيها ال bonus vacanza اللي عقلتو عليها، سميتها IO، واحد l'app سميتها IO. اول حاجة غادي تحتاجها هي SPID ولا ال carta elettronica digitale جديده، ويكون عندك ال codice PIN ديالها. وهذه تنظن ماشي كاع الناس بحالي انا وضرت شحال هذاك ال codice PIN عطاوه ليا وتوضر ليا مع الاوراق، ما بقيتش عارفو فين هو. يعني راه واحد الورقة صغيرة تيعطيوها لك مع la carte. يعني احسن حاجة هو ال SPID الاخوان، اي واحد يصاب SPID. والمعلوماتكم الاخوان، ال bonus vacanza راهم زادوا فيه ال validité ديالو حتى شهر 6. الناس اللي ما استافدتش منه راه باقي صالح لغاية شهر 6 ال bonus vacanza. المهم هاد l'app ديال IO راه ساهل باش تسجل فيه، يعني انه تبغي غير ال codice fiscale ديالك وايميل وتتسجل، ساهله ماشي شي حاجة واعره. ومن بعد الاخوان راه نوريكم كيفاش تسجلوا، من غيبدا يدير غادي نوريكم كيفاش غادي تسجلوا، يعني رسميا غنوريكم فيديو، غنوريكم الطريقة باش تسجل، باش تبدا تستافد يا من ال bonus vacanza يا من هاد ال bonus cash back، ولا كانت شي حاجة اخرى غنوريها لكم، ماشي مشكل. دابا شكون اللي ما غاديش يستافد؟ ماشي ما غيستافدش، ولكن ما يمكنش انت دابا بياع وشراي غتمشي تشري السلعة بالجملة وغتجي تحسبها عليهم. الناس اللي عندهم يعني واحد نقولوا بيشري بال fattura بال partita IVA راه ما يمكنش، ما غاديش يقبلوها. ملي تنهضروا حنا على cittadini normali، ما تنهضروش على الناس اللي عندهم l'attività، هما كاتبين هنايا راه ما غاديش يقبلوها منهم. يعني الناس يعني comme cittadino غدير codice fiscale وغادي غدير واحد تشري واحد السكيده ديال البوسطه عامله 5 اورو ولا ما ديتش ايرو، ديك الصفرا ولا الكحله، وغادي تكون لي مع هاد l'app وانت بخير. هانتوما كما قلت لكم serve، هانتوما شوف كاتبين لنا come funziona، serve o SPID ولا carta elettronica، identità elettronica. اشنو هما الحوايج اللي غادي تقدر تشريهم وما يخلصوهمش لك؟ هما الحوايج اللي غتشريهم online. online لحد الساعة ال cash back ما تيغطيش يعني الاشياء اللي تتشريها انت اونلاين، يعني تشري حاجة من الانترنت وال demande ديال الدار عندك ما غاديش يقبلوها منك. كذلك هنا هما شارحين ديك القضية اللي قلت لكم، قال لك انت كما تتشوف، قال لك الا شريتي. الا شريتي شي حاجة ديال elettrodomestico ديال 500 اورو، مثلا ثلاجه، راه قال لك هنا راه sempre 150 اورو avremo come cash back. وهنا تيقول لك راك غادي تشري غير بحال ما هكا generi alimentari، abbigliamento، elettrodomestico، fino alla spesa medica، يعني حتى الدواء تا هو راه غادي يردوا لك عليه هذيك 10%. كذلك ال pagamento من ال ristorante، مشيتي ال restaurant راك والبار راك غادي تخلص بهذيك ال scheda او بال app اللي عندك في التليفون. الى هنا الاخوان الفيديو ديالنا سالت، نتمنى نتلاقاو في فيديو اخر. اللي عنده شي تساؤل يخليه لتحت. ما تنساوش تدعموا القناه، هاد القناة راه ديالكم الاخوان. اللي محتاج شي حاجة راه تنجاوبوه ورجعوا.